صباح الخير متابعين قناة 218، يسعد صباحكم بكل خير. اليوم راح نديروا مع بعض مكرونة غلال البحر، وخلونا نشوفوا مكوناتها مع بعض. طماطم أخضر، فلفل أخضر، تومة، زيت، طماطم معجون، فلفل أحمر، كمون، حوت. غلال البحر، المكرونة، توا ناخدو غلال البحر وننظفوها. نولع الغاز، خليها تسخن شوية ونحط الزيت. الزيت متاعنا نجهزوا الفلفل، نفتحوه فتحة بسيطة من الوسط، ونحطوه على الزيت يتقلى، ياخد تقلاية بسيطة ونطلعوه. بعدين نحطوا الثومة، نحطوا باقي التوابل. نقشروا الطماطم اللي بنضربوه في الخلاط، بنحطوها على الصلصة متاع مكرونة غلال البحر. نحو الزوايد هذه، بعد ما تنجرى، بعد ما نحينا الفلفل خلينا الزيت يبرد باش بنحط التومة. لما يكون الزيت سخون التومة بتنحر وبتعطي بنا. خلينا يبرد ونخلطوها بعيد عن النار، ونرجعوها ونحطوا الطماطم المعجون مقدار 2 كواشيك ونص، ونخلطوا نوطوا على النار شوية ونخلطوها، خلوها تتقلى هي والثومة. ناخدوا شوية ملح، فلفل أحمر مقدار كاشيك، والملح رشة بسيطة لأنها غلال البحر متحتاجش هلبة ملح. ونخلطوها خلوها تتقلى.
هنا نجو توا الطريقة بدل المية نصبوا مية للصلصة. هنا عندنا طماطم اللي ضربناه، طماطم نخلط طبعا 4 طماطمات، بدل نصبوا مية ونصبوا طماطم اللي ضربناه في الماكينة ونخلطه. ندخل المكونات كلها في بعضها. الطنجرة الثانية اللي بنسلقوا فيها غلال البحر نصبوا المية ونحطوا الكالامار والصوبيا بعد ما غسلناهم نضفناهم كويس مع شوية ملح. نخلوهم ياخدوا غلية بسيطة باش نطلعوهم ونحطوهم في الصلصة متاع المكرونة، بس وبعدين بالتدريج نحطوا الجمبري، نحطوا المحار وشوية ونطلعوه ونحطوه في الصلصة. ومية غلال البحر نسلقوا فيها المكرونة تعطيها بنة هيك حلوة، وبنة غلال البحر يكون في المكرونة، معنا ما نديروش بمية تانية يعني. حلاوتها غلال البحر تطيب في مية الجمبري والصوبيا والكالامار. نقيموا المغطى باش نطلعوا الكالامار والصوبيا لأنها طاب وخلاص. نجو للصوص، ناخدو الغلال متاعنا تسلق في المية اللي سلقنا فيها غلال البحر. ناخدوا المكرونة بعد ما انسلقت في المية نصفوها ونرجعوها. بعد ناخدوا الصوص نصبوه على المكرونة.
المرطة ونحطها بهيت. ناخدو مكرونتنا بعد لا طابت. طبعا سيدتي العزيزة لما تنوضي الصبح وانتي رايقة بتشربي فنجان قهوتك اكيد هتبدي تفكري شو بندير لغدا اليوم. طبعا هذه وصفتك اليوم، ديرينا متاع غلال البحر ناشطة شوية ودللي بها العيلة.